صباح الخير، صباح النور. يتواصل العار في منتخب الفشل، منتخب الذل، منتخب الهم. أفشل جيل في تاريخ الكرة التونسية. عمري ما شفت جيل أنتن وأفسد وأخمج وأنتن من هالجيل هذايا. 5 ومن بعد 5 ومن بعد 4، غير استر ربي الفار اليوم نحى الخامس، ولا كنا نمشيو 5 و5 و5. ما شاء الله عملنا effort، جبنا مدرب عالمي باش بلاصة ناكلو 5 كلينا 4. ماذا تنتظر من جامعة فاشلة، من جماعة فاشلين، من جماعة ما تعرفش تسير كورة؟ سنين من الفشل والفشل والبندير والطحين والإنجازات الوهمية، لاعبين، إطار فني، إطار إداري، جامعة تونسية لكرة القدم، البعض من الجماهير. فضيحة بأتم معنى الكلمة. الماتش رقم 1000 في تاريخ المونديال والماتش رقم 100 في تاريخ المنتخبات العربية. المنتخب التونسي في بلاصة يدخل من الباب الكبير للتاريخ خرج من الشباك. فضيحة كروية بأتم معنى الكلمة، هزيمة مذلة. يعني انت في 3 مقابلات تقبل 14 هدف، باش يكون لنا مونديال vraiment تاريخي. bravo bravo. تحسها جاية، تحسها ما عندك وين يهرب منها. بعد سنين من الفشل وبعد سنين من خدمة البدور والخدمة القعباجي والتمكميك والسرقة والجعالة والتحيل والمحاباة والجمعيات تحكم بحكامها وما فماش فلوس وقانون ما يحبش يتبدل. هذيك هي النتيجة. ما عادش نحب نتنرفز، ما عادش نحب نعيط، ما عادش نحب نصيح. خويا تربحوا تخسروا تجيبوا coupe du monde. الجامعة ذي كان تحبوا تمنعوا كرة القدم التونسية، كان تحبوا نمنعوا ما بقى من كرة القدم التونسية، ما على الجماهير التونسية إلا كنس هذه الحثالة، هذه المافيا، هذم الهمل الزنوس هذوما اللي شادين المنتخب التونسي. الإدارة والجامعة والمكتب الجامعي كل لازم تطير. إذا كان جمهور الكرة في تونس مازال يحب على كرة في تونس، que ce soit في niveau الجمعيات، que ce soit في niveau البطولة، que ce soit في niveau المنتخب، في اللي دورها الدور في البنية التحتية، في اللي تحب انت، تحبوا تتطوروا، تحبوا تنجحوا، تحبوا تصلحوا كرتكم، راكم تعرفوا الناس الكل الداوين. ما عليكم كان كنز هالهمل الزنوس.